نقشر الجمبري اهو. هنمسك هنجيب طبق. اولا التتبيله هتبقى برضو زي البصله صغيره نص كيلو وتومه وكزبره وكمون وطبعا الملح بس مفيش اكتر من كده. ممكن يتعمل بالبيض والبقسماط بعد ما يتقشر طبعا اهي. نقشر كده هنجيب تمام وايه من عند الرجل كده واروح سحبها اهي ومن هنا واروح شده تمام. هنجيب بقى هنا هنجيب اي حاجه تاني اهو وبعد كده هنفتح كده عشان نطلع لو في الايه بعد كده بنشط.